فرد يوم من الايام واحد من الملوك طلع عنده حرب غزو، بالطريق شاف طفل. قبل كانت الوادم التعليم بالمضايف بالدواوين، يجي المعلم يحط سبورة صغيرة يجون الطلاب، هذا ابو دشداشه وهذا ابو بيجامه وقميص، حتى اللبس كان عادي، وادم على الفطرة يقعد وهذا المعلم يشرح وهذا يروح، لاكو كتب لاكو شيء. فاجى يريد يدرس اكثر شيء، الناس كانت قبل ايش تدرس؟ تدرس قران، قران الكريم. الملك جاي يمشي هو وجيشه ويا الوزير، شاف هذا الطفل جاي يدخل الى هذا البيت، قال له تعال. الطفل فطن، قال له نعم. قال له وين رايح؟ قال له للدرس. قال له وين تدرس؟ قال له نعم بهذا البيت. قال له شو اسمك انت؟ قال اسمي فاتح. فاتح، حلو. شنو درسك اليوم؟ قال درسي قوله تعالى إنا فتحنا لك فتحا مبينا. قال له خوش درس، يلا روح ابني. راح الملك قاتل، انتصر بالحرب، بات ليلة بالمعركة، يوم ثاني رجع. جاي يرجع قال للوزير، قال له أقول لك هذا المكان اللي شفنا بيه الطفل، شو هذا فال خير علينا صار، ما تدليني بيه وين؟ قال الوزير يني ندله. قال امشي. صدفة دخولهم للمدينة هم الصبح، اجوا ضربوا الباب، فتح الباب المعلم، قال له نريد نشوف طالب عندك. قال تفضل جلالة الملك. طب لقى الطالب. الملك سأل المعلم قال له جاي تدرسون؟ قال له جاي ندرس قوله تعالى عبس وتولى. قال له ايش قد صار لكم تدرسون بهذا الدرس؟ قال له صار لنا 3 ايام. الملك باوع بس شلون اللي ضايج، قال للطفل قوم. قال له نعم جلالة الملك. قال له شلون انا اقول لك شو تدرسون انت تقول لي انا فتحنا لك فتحا مبينا؟ شو اسمك انت؟ قال اسمي عابس. استشاط الملك غيظ، قال له لعد شلون البارحة تقول لي اسمي فاتح؟ زين شلون تقول درسي انا فتحنا لك فتحا مبينا، طلع اسمك عابس ودرسك عبس وتولى. قال له جلالة الملك لا تفهمني خطأ، انت طالع وياك جيشك مدججون بالسلاح، انا شفتك مثل اللي طالع الحرب المعركة، وقولته هن شفتك صبحت بوجهي، فمن سألتني ردت اصيرا فال خير عليك. شوف التربية شلون تلعب دورها. فهذا قال له انا من شفتك انت وجيشك مدجج بالسلاح وجاي تعبر، عرفتك انت ما طالع فراغ، لازم طالع عندك مهمة وصورت حرب، فانا ردت اصير بوجه خلينا نقول فال خير عليك. من قلت لي شو اسمك؟ قلت لك اسمي فاتح، بالحقيقة انا اسمي عابس. من قلت لي درسك؟ قلت لك إنا فتحنا لك فتحا مبينا، بالحقيقة أنا درسي عبس وتولى أن جاءه الأعمى. الملك استحسن الفكرة، ضحك، التفت للوزير قال يا فلان، قال بلى جلالة الملك. قال له أعطه أكرمه. قال ايش كثر أكرمه؟ قال له اعطيه دينار. طول دينار. الطفل امتنع، قال له لا ما أريد. قال له ويحك إنها هدية الملك. قال له حتى لو هدية الملك ما أريد. قال له ليش؟ قال له إذا رحت للبيت راح أبوي يضربني. قال ليش يضربك؟ لانه راح اقول له، يقول لي منين لك هذا الدينار؟ الوزير قال له خو قل له من الملك. قال له لا ابوي راح يكذبني، لان راح يقول لي الملوك ما ينطون دينار. ضحك الملك، قال للوزير فلان، قال بلى سيدي. قال اعطيه 100، وهسه ال 100 دينار هديه ملوك ولا لا؟ قال إيه هسه اقبلها. اخذ الهدية.